اللي حب يسمع ال vocal راكو سمعتوه، زعما تجوا عندي باش نشبحه لكم. خلاص سمعتوه، قالت لكم انا يديرها لي ويديرها. خليني ما نهضرش، خليني ما نهضرش. كون ما جات وحده ساكسي نسمعوا ال vocal تاعها، راك شايف وحده ساكسي قال نبعتك دير دوره في الدوش، نبعتك دير دوره منا ولا منا. دوك صوتها مزعج وما عندهاش الانوثة، كيفاش راح تسمع هذاك ال vocal؟ وما فهمتكمش انا كيفاش تخيل نفسكم هكذاك تروح دير. شبيك قسامك وشبيك؟ Amiral s'il vous plaît دير لنا ال message نشوفوه. روحي تقودي ماما، روحي تقودي، روحي روحي قد الحمارة شعرك كاع ابيض جاي تسمعي هنا في الكلام الخامج. روحي تقودي على روحك. هاك يعني قلت امشي تقودي، يعني سمعتك ال message واش قالت. اكتب oui اكتب. والله غير نحس بيه. وقالت لك انت مولات الساخنة اختي، حنا عندنا الى 11 و20. Oui اختي، حنا même كي يكون هكذا يخرج يسهر وكاع، والله غير يدفيها يخلي لي فيها انا ديالي، وقسما بالله غير يخلي فيها الشوفاج. تحاسبيني بربي، غير كي يكون retard شوية غير نجوزوها بال FaceTime، نجوزوها بالتليفون. اختي سالي على ننك، يقعد يدفي في الفرشة غير بال FaceTime، وطاح حق بيت ربي غير طاح، غير يا جدي يماك هذوك الساعة ولا زوج اللي يكون retard فيهم حق بيت ربي. غير des fois كي يكون في طريق بعيدة غير نجوزها في التليفون حتى نرقد بالنعاس اختي. ايه الفرشة.